اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. هذه منطقة ما بين الحرمين الشريفين. هذا مرقد الإمام العباس عليه السلام، باب القبلة للإمام العباس عليه السلام. هاي منطقة ما بين الحرمين الشريفين. في هذا الفرع مقابل منطقة ما بين الحرمين الشريفين إلى مقام السيدة فضة رضوان الله عليها، خادمة السيدة الطاهرة فاطمة الزهراء عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. ها نحن في الفرع المقابل ما بين الحرمين الشريفين إلى مقام السيدة فضة رضوان الله عليها، خادمة السيدة الطاهرة فاطمة الزهراء سلام الله عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك وإحصاه كتابك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. في هذا الفرع مقام السيدة فضة رضوان الله عليها، خادمة السيدة الطاهرة فاطمة الزهراء. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. هذا هو مقام السيدة فضة رضوان الله عليها، خادمة السيدة الطاهرة فاطمة الزهراء عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين.